عليكم السلام. هادشي ديال الانتخابات اخا صراحة بالنسبة لي انا كان داكشي هو اللي زعما صراحه، وكاين بزاف ديال، ولكن الحمد لله على كل، وغالبا زعما غتكون وهداك الشيء مزيان، كاين شي حاجة ولكن ما حاب زعما صراحة هادشي اللي كاين، ما نقدرش نقول شي حاجة اخرى. الولاية كاينه ديال الدار البيضاء هي اللي كاينه، لا غيعطيو ما عرفتش اخا الله اعلم، ما نقدرش نقول لك انا، عاوتاني شوفوا ما بغاو، ولكن عاد صراحة هو كان زعما باش ما نكذبوش مؤخرا شفنا بان ما بقاش، ولكن كاين، وهذا الشيء هو اللي وغالبا غادي يبقى على شي واحد انه باش يشوف شي حوايج. وهذا الشيء هذا رايي الخاص، انا هذا الراي ديالي كنقولوا زعما بقى مقتنع به، وعلى حساب النصاب القانوني. دابا شوف النصاب القانوني شحال غيخرج لي في النصاب القانوني، حيت النصاب القانوني هو اللي غادي، وما عنديش زعما شي حاجة ضده ولا شي حاجة معاه ولا شي، وما عرفتش انا زعما واش يقدر، ولكن الولاية راه عندها مواليها، ما نظنش زعما يعاود ياخذ هذيك الولاية. كاينه هنا في الدار البيضاء كاينه وحده هي اللي كنعرف انا، ما عرفتش الا كاين شي ثانية، ما هذا الشيء هذا هو. انا اولا هذا ماشي صراحة والله زعما وكيفاش، حيت هذا الشيء وبقينا في تما كنشوفوا على انه زعما صراحة، ولكن على اي دابا غتشوف دابا شي حوايج وغادي يبقاو الصعب. هادشي اللي كاين زعما صراحة، ما يمكنش لك تشوف شي حاجة اللي انت ما، ولكن شنو علاش هضرتي معايا؟ متقاعدين واش كانوا قاعدين وما كانوا جالسين؟ لا حيت قلتي وقفه هما متقاعدين قاعدين، هما واش كانوا قاعدين ووقفوا؟ الموظفين من هذا المنبر هذا كنقول لهم جلسوا، بقاوش ديروا وقفه ولا، حيت انت وقف راه والله يحسن العوان ولكن هادشي زعما صراحة وحنا كنثقوا بانه من القدام غتكون شي، ولكن لابد صراحة. شكرا. كنشكرك. شكون نتوما؟